ما كاش حاجة ضحكني انا خاوتي كيما هذوك زعما يخافوا من الجنون، زعما مريحتي يحكوا زعما يقول لك جنون وسكنوا جني حافي مسمين مكتفين. احنا واعرين الجنون خاوتي، احنا صحاب على الحفاريت، البغض، الحسد، الغيرة، يعينوا في بعضهم بعض، يسحروا في بعضهم بعض. يعني ما قلت والو، ما يخلصوش على بالك واش نديرو حنا لبعضنا بعض. حنا واعرين على الجنون خاوتي، الجنون عايشين la belle vie متفاهمين تاع بصح. حنا واعرين على الجنون، ما نروحوش كاع بعيد خاوتي، جن يسكنك، سورة البقرة هي من عاشي، يروح الجن هذاك ينحرق كاع يموت. بصح بنادم إلا سكنك وتبعك وحط معاك، يدي والله غير غنا حتى كتلك، تقرا عليه 60 وما يخرجش من حياتك، حتى يرمي عليك التراب، يزيد يدي معاك العجرة في البالة، يقول لهم ندي العجرة باه يدفنك مليح، يتأكد باللي راه قتلك. زيد جن كيما نقولوا هكا تتوسوس الولاد، تقول بسم الله الرحمن الرحيم، شي الحية، يروح هو كيسمع بسم الله الرحمن الرحيم يهرب. بصح بنادم يجي لك يقول لك الله يبارك ما شاء الله راك حاطه اليوم عندك، قال لهم في زوج الله يبارك ما شاء الله، بصح والله غير يضرك، دور من الدورة ترمي القهوة على روحك تطيح. انا تبان لي ضروك الجنون، surtout الوقت الحالي هم اللي راهم حايرين فينا، تلقى الجنون ها دايرين مخلوعين فينا. تلقى بنادم يبيع الواحد زعما في تليفون معاود له l'afficheur ومش محلبو باغي يدمرو، يبدا يقول له والله العظيم لا نقيو منا وها صلي على النبي، واللي يبيع له طوموبيل كواغطهم مدقوقين مدرحين، يبدا هو والله غير نقول لك عطاوني فيها 80 صلي على النبي. الجن هذاك يخلع يعيط لصاحبه بفاش الشيخ وانا طيارة جرو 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 في ذا القوم شحال واعر عندك كيف راه يحلف في لي ما نصلي على النبي، هو باغي يضربوا للركاب شي ذا القوم، هما راهم مخلوعين فينا. ولا واحد قاعد مع صاحبه ويمنشر في واحد اخر، par exemple يمنشر في واحد سموه عيسى، من بعد يجي هذا عيسى حتى ينوض ليه، اهلا سي عيسى هو هذا وين كان يقطع فيه، جن ذاك يخلع يقول لصحابه عندك هذا قوم هذا وين كان يقطع فيه، بصح ضروك جنون لا ما يديروش هاك الجنون. صح ما نحكوش كاع على الصوالح، حنا صوالح ما يخلصوناش الديفاوات تاعنا، نحكو غير على اتفه الامور، الغيرة دغدغ كشغل حاجة خفيفة الغيرة. في les réseaux sociaux انا remarquيت كاين اللي يبغي زعما engager يكون كوميديا ولا موهوب ومنا يبغي يخدم خدمة، يخدم خدمة شابه ومن حتى تلقى حبات من التحت يكتبوا له زعما راك كبير. عليه ناس بكري قال لك الغيرة تهضر، يكتب له راك كبير. صويلح شفتو كيف يديروا في التمثيل تاعو في عاشور العاشر في واحد الحلقة تن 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 على كبرو، بصح راه يمثل الفن هذاك. تسمى صويلح ثاني كبير، عثمان عليوات بالبندير ومن ثاني كبير، عادل امام ثاني راه كبير، اللمبي ثاني نقولوا له راك كبير وجايح، من لا فن قاعد حلبوا مصاروه منا، قعدنا غير حنا surtout حنا les Algériens في الفن، ما نعرفوش الفن هاك وحنا هاك. ولا واحد زعما يدير ديو مع مدامه هي حتى يغيروا، كيف داروا ديو كاع كيما هاك شباب ومنا، تلقى واحد الحبات من الغيرة يكتبوا له الديوث توري في مرتك يردها مرته، بس السيد ذاك مسكين موش كاع متزوج ومش même pas مدامتو، دارت casting وهو acteur جابوها له tournات معاه. هذا ما كان يبدو هما من الغيرة من التحية ودي شينين. حنا على الجنون يا جماعة، اقسموا برب الكعبة غير حنا واعرين بزاف على الجنون العفاريت. الرب عز وجل خلق الجنون العفاريت، خلقهم من نار، وحنا الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا الحاقد والحاسد يدخلوا للنار. هذه يسمعوا خاوتي بيناتنا، احنا غير ربي سبحانه خلقنا ما نشوفوهمش. على بالك راه صاري ضروك انا تبان لي 2025 في 2025 عباك واش راه صاري هنا تبان لي راهم الجنون كي يشوفونا تخرج من داركم حتى تلقاهم بنادم بنادم فحد، هما راهم يهربوا كي يشوفونا. خاوتي ما تقولوليش كاع حنا واعرين الجنون.